قتلت منهم 50 ولا تزال العملية مفتوحة. استأذنكم في دقيقة أحداث على أرواح شهداء مصر. شكرا للشاعرة منى المنير على هذه الدعوة الكريمة التي أتاحت لي أن ألتقي الأحباب. ترعى وصفصاف، أرسم وطن جوه ضلوعي، أرسم وطن ترعى وصفصاف، وارسم ضفاف للنيل لها شط، وارسم صبية كتبت لها أشعار وأنا في الإعدادي، أرسم صباح الخير النادي أخضر شبه عرق الفلاح. أبويا وأمي النحيادي ساكنين في طمي النيل معنا، ما يعرفوش يطعموا طعمه. بنصل ضافر، بنصل كلمة وضافر عين، منعين حطب نار اشمعنى ياكل خضار الرضا بالذات. ارسم فؤاد حداد ناظر للمدرسة اب واستاذ، علمني اركب ظهر مجاز. ارسم وطن اصل وصورة ودق على الصور البراويز. ارسمني مش جنكيز خارج ولا كفور الاخشيدي، انا اللي مصري سمار ايدي ولوني مصري ومصر روح. كون الفرع من واحد رمى في الدلتا نبت عود طري اخضر، اذا بدا الغنى في الازمه يبقى شديد قوي. مولود في حي ولعل كل اللي انت عايزه بدون خجل، فيه الطيابه والعبط، فيه الشطاره والغلط، كل اللبط. موقعنا فيها مليان حاجات، ناس مسطورين وناس تبات تعد ايام شهرها، وناس بتصطاد رزقها من خرم ابره وقعر بير، ودول كتير من بياعين القتريه العربجيه الشيالين بفواعل كل عدته اجله وشاكوش، وعيال بتملى الحوش هتاف تحيه للعلم، معلقين صورات قماش من نفس ثوب المريله. شفتوش شقاوة المعيله معجونه بشويه شقه، جدران بيوت متشققه تميل فتسند بعضها في فرحها وفي حزنها. وبيتنا كان على نصيتين قدامه خرابايط طويل، من بعد مراجيح كل عيد سكناها دايما حديات، اخاف لا تخطفني تطير زي كتاكيت الجيران. اجري استخبى في اللحاف منها ساعات، وساعات من البرد اللي جاي اطلب شويه من المطر. قالوا الحياه اخد وعطا، طب ليه معانا مصمطه؟ تاتا ورا تاتا يا قلبي بزيادة، العتبة خطينا ليكي وغنينا تاني السبع حكايات، وتعلبك لو فات هيغرق الدبة في النهر ولا كبير. أنا في الحكاية غفير قبض التمن دنانير، ومجيلي من الفضة الفجر نتوضى، الفرد يتقضى ونكمل السنة. جد اللي كان بنى قلعة للناصر وسور كبير واصل، باب الفتوح بالنصر ومزوقك يا مصر. كان تأمل المنظر للخيل سنابك تعفر، المشربية بغبار مقدمين الضرب وانسم مع الشطار، وصنقوا للكلب هفلها سوق ورا سوق، على الجبين مسروق والمحتسب بيعد، على الليمون دراويش بيطردوا الحرافيش وبيمنعوا العامة من الحضرة والجنة، وارسين مفاتحها من اللي فاتحها. جرت فصل ياسمين الجثة عن راسها زي الحسين بتقيل وتغيظ كحل راسها. حصل يا راس الغول الحد مش مفتول، وابنك عيل في السن يشبه أغا من الترك، نسوه مدى عيبه ورقصوه على السن.
الجميلة الأستاذة أمل مشاد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. النهارده مش كاتبه شعر. النهارده انا كاتبه قصه صغيره كده، فطولوا بالكم معايا شويه بس. يقف انتباه في مكانه للحراسه، ولكنه الليل بهدأته. ما أجمل الليل في هذه الصحراء. بالرغم من برودة الطقس إلا أن النجوم زاهية في السماء. ظل ينظر إليها ولم يشعر بألم ساقيه بالرغم من وقوفه أكثر من 3 ساعات. هل يحسن النجمات اللامعة أولا والأكثر خفوتا يرفع يده ليقع بصره على هذا الخاتم، يشعر بدفء كلما رآه. إن الخاتم يدور في إصبعه، يدور في إصبعه بسهولة. لقد فقد الكثير من الوزن منذ أن أتى إلى هذا المعسكر. يعود إلى خاتمه ليستيقظ لهيب شوقه إلى تلك القبلة التي تشعله كلما تذكرها. ما أجملها وما أجمل شوقه إليها. ينظر إلى السماء لتتخذ كل النجمات مع أشواقه وترتسم ملامحها بين ألاقها ببسمتها البريئة. لحظة يتناسى كل همومه بين أحضان الصحراء الشاسعة وفياف الشوق، وكأن التلال تتهامس مع رياح الجوى وتتحد مع أنفاسه الحرة لتحمل عنه آثار قبلة يتمنى أن يرسلها إليها. ويعود ناظرا إلى خاتمه وإلى مسؤولياته ليبني حجرة واحدة في منزل أبيه، ويخرج معه ليزرع تلك الصحراء. لا يعرف شيئا غير أن يهب الحياة إلى تلك الأراضي القاحلة. يشق بتلك اليد شريان الحياة ليحول سرابها إلى حقيقة. مرت على وجهه بسمة ساخرة. لم يدري إلى الآن كيف استطاع تعلم الرماية بتلك البندقية العتيدة العتيقة. لم يظن أبدا أنه قد يستطيع أن يحمل سلاحا يوما أو يوجه أي رمية إلى أي كائن حي، حتى لو كان حية تسعى. كيف لمن يهب من حبات عرقه الحياة أن يغتصب الحياة من أي كائن على هذه الأرض؟ ينتشله من أفكاره أزيزا خافتا، ثم ضوضاء وضوء، ثم ضوضاء وضوء ساطع هدوء، ثم يرفع جفنه المثقل ليصطدم بخاتمه. إنه هناك في يده يكاد ينزلق. يحاول رفعها ولكن في لحظة ينزلق الخاتم المخضر بالدماء ويسود ظهره. موقف الحراسة بقى أنا عارفة. عودة إلى الأستاذ مصباح ماسي، لنستمتع بكلماته الجميلة. لا كتير عليا. 2008 كتبت قصيدة كلها ساعتين جدا، وكنت بالتوازي مع ما كان يشنه رفعت السعيد على ما يسمى الإسلام السياسي. كنت أرى أن خطر هؤلاء المتاجرين بالدين. كلها ساعتين ويدا، ولا أقول لك قوم وصلي. اللي راح يحصل حصل لي، واللي راح يبدأ الإقامة، واللي موكل بالإمامة
واللي جاي يرفع جنابه زاد على المحدث جنابه. قلبي يا مرمى نيران المدفعيه، بعترض فيا الديابه، اهدروا دم الجناه. مش غريبه الحق تاه، مش غريبه القسوه تلبس طقم رقه، مش غريبه ان المشقه تلقى دقه في صحن فول، تلقى عود جرجير في شقه عيش حكايه. مش غريبه ان البنايه اللي انت نازل فيها قبر، مش غريبه القبر احضان الحبايب والصحاب كلهم طالبين رقبتك. مش غريب قدمت سبتك ما انتهتش لحد جاي، مش غريبة نقول جاي بعد عسر اليسر ناطر، مش غريبة ان الامل على القهوة عاطل، مش غريبة ان الامل على القهوة عاطل. دخلوه قلب الجريمة، النوايا مش سليمة والنخيل طارح رصاص، كل خصم زيادة منك للنصوص وبشكل خاص بزيادة في رصيدهم، وانت صدهم في الشبك ما انتش قصدهم، بس ليهم خصم منك غصب عنك. في النهاية الأمر واقع بيك هترضخ، لو قالوا لك بخ تغطس في الهدوم. الكلام ملوش لزوم، زول مدندن قول أمين، ادخلتنا سالمين في الحقيقة، ضيقة بعد الضيقة زول مدندن. مش غريبة لكل شاعر، مش غريبة لكل قاص، مش غريبة في ميكروباص مخبرين عاملين طلاس وهي صرخة جوع ولادي. الشباعة يقل باسم الفقر عادي، الصواريخ يرمونا فيها المجرمين يرمونا سوا الصف عادي، على المنابر ينصحونا بتقوى رب الخلق عادي. مش غريبة من المعادي تستلم من شبرة كسوة، مش غريبة من المعادي تستلم من شبرة كسوة، مش غريبة من الذكاء من تحت تطلع فوق بأسوأ. مش غريبة انك بتسأل عني قاعد ليه ما بينكم، اعتبرني حد منكم، اي حاجة في اي حتة اعتبرني في هيصة جتة او جاكيتة بنطلون او جاكيتة بدون مؤاخذة. الحياة دلوقتي اخذة في التعني، مش هقول قال المعاني، مش هقول قال النيل، الكلام وقف الجناب المخبر الفلتة السفيه. مش غريبة الحق متاخد تحلي واللي له حق اشتباه، مش غريبة الكل تاه كلها ساعتين جدا ولا اقول لك نرقص. الصغيرة الآنسة بزيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الطالبة مسكة أحمد بشير سألقي على مسامع حضراتكم قصيدة بعنوان الكتاب وأنا للشاعر أحمد سويلم. فوق رفوف المكتبة تراني أحتل مكاني، لست كما يحتل البشر الأرض بأسلحة العدوان، لكني كالوردة في البستان أو كالحجر الذهبي يضيء على الجدران. تراني أتبادل معك النظرات فتمد إلي أصابعك وتخرجني تقرأ في صمت عنوان، تسحبني حتى تصل إلى مقعدك وتجلس مرتاحا تفتح في شوق أوراقي، تقرأ تستمتع بالمعنى وكأنك تجلس في البستان، تشم الريحان وتقطف فاكهة الأغصان وتبتسم قليلا
أو تعبس أو تطش أو تتوتر أو تسعد أكثر وتعيش اللحظة ممتدة، تسرح في التاريخ الماضي أو تقرأ شعرا أو قصة أو تسرح في بحر خيال علمي أو أصحابك لتعرف شعبا آخر مثل الهند أو الصين أو مثل الصين أو اليابان أو دول الغرب المتقدم وتعرف كيف يعيش هناك الإنسان. فإذا أشبعت العقل أو الوجدان أغلقت غلافي لأعود إلى المكتبة مكاني. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. مع بطل حرب أكتوبر المهندس الشاعر اللواء سيادة اللواء ماهر عبد الواحد. السلام عليكم ورحمة الله. يعني انتوا عارفين الاسبوع الماضي كان ذكرى 40 لوفاة كوكب الشرق. نسمع قصيدة بعنوان في ذكرى كوكب الشرق. يا كوكب الطرب الجميل تحية، ذكراك تأتي والقلوب جفاء، وطمار بلدتها الجميلة تنظر، وهوى الحبيب تحرق وبكاء. رامي بنى للعاشقين حديقة، وزهورها وعبيرها علياء، بدأت مع الأيام رحلة حبنا، عشق الحبيب غرامه إغواء. لو كنت أخشى بالطريق تمهلا، أهل الهوى للعالمين ضياء. بدأت لنا الإنشاد عبر مصاعب، سفر طويل يسوده الأعياء، وتحملت مر المسافة هغني رباعية للشاعر محمد سلام، وهغني أغنية للشاعر عاصم المنجي من ألحان. بلح وشي وسط الزحمة في كل طريق، واستدعيكي من جوايا في وقت ضيق. كل الناس بتخاف من الموت، وانا والله عايز اموت في عينيكي غريب، في عينيكي. الليل نعسان ومصح عيوني تحرس له الأرض السهران. الليل نعسان ومصح عيوني تحرس له الأرض السهران. بدأت تتسلسل كده من المغرب وبترمي سلام، بدأت تتسلسل كده من المغرب وبترمي سلام.
سالك ما بيتكلمش ومحلفني أسهر ولا مش اللي سالك ما بيتكلمش محلفني أسهر ولا مش حتى الشمس ما تتوضى وتصلي الصبح حتى المطلب حتى الشمس ما تتوضى وتصلي الصبح حتى المطلب وتتفضى ما يحمل الأمن حتى ما تمتع محضر وبشرع الدين والدنيا تاخدنا وتحدفنا على أطهر دين حتى ما تمتع بحضار وبشرع الدين والدنيا تاخدنا وتحدفنا على أطهر دين يمكن نطرح عشاقين يمكن نطرح عشاقين يمكن نطرح عشاقين يمكن نطرح عشاقين ونصلي الفجر في كل أذان ونصحي الليل نصحي الليل نصحي الليل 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 ومسح عيوني بحسن قمر السهران مع الشاعرة الجميلة الشابة منى رؤوف. خمس مفارق للحياة والدمع. 1. ستي اللي كانت بتلم فرافيت الكلام وتقول أمين من غير ما تستفسر، ولا عمرها شالت ولا مرة ضاقت بها، وكمنه بيحبها بيقول أمين أكتر. ستي اللي مالية البيت من الفجر بالنفحات، بتشيل ذنوب الاركان مع كل صبحيه، وبتبدر البسمات في مظاهر قلتها، واتعلمت تدي. هي اللي من كفها كان المفيش يكتر. وامي اللي شالت قلبها وبتوزعه سكر نبات على كل صحبات البنات، ضحكات تجلجل في السماء وكأنها بتعيد طفولة قلبها بحكاوي كل البنوتات، فكانت تشيل من سنها أكتر كتير من عمرنا، مع إنها عاشت وماتت بنت 16 سنة. 2. بسمتها مفتعلة والدمع متسرسب من غير ما تبكي العين. أنا مش هلوم غيرك يا اللي انت بتضخ الحنين، بتساع حكاويهم والمغزى مش بالكم، العبرة دوم بالكيف. فبلاش نبعتر حلمنا في اليم وننتظر من الفل يطرح في الرصيف. اخرك تكون دمعة او صورة مقطوعة بتشوه الألبوم، اخرك تكون ولا شيء.
الذكريات بالكوم والناس مهيش فاضية. السكة مش لازم يرسمها دوم اتنين. اخترت ايه يعني؟ اخترت اكون وحدي وانسج لروحي ونيس مزيكا مبتهجة. ترقص؟ ارقص غصب عني، غصب عني ارقص رقصة وداع الدمع على حافة الوحدة. 3 ظل البيوت ما بقاش بيدفع للأمان. الذكريات هي حقائقنا الوحيدة في الحياة. العمر هربان مننا وبينعي فينا الابتسام. الاشتياق أصبح سراب من كتر خيبات الأمل. الضمة من صدرك سراب. الضحكة بتثير العذاب والدمعة سكة للخلود. صاحبة طريقي ومخرجي. حتى الهروب ما بقاش بيجدي. وجعي اللي ساكن مهجتي مش راضي يفضل بين ضلوعي وينحسر. عمال بيتسرسب حنين. الروح بتهرب مني ليكي ونلتقي فتصلي في رحابك حياة. نتوضى من ظل القمر. اغسل ذنوبي كلها تعكس مرايته وضحكتك فتنور الارض الدفى. لغز الممات ما بقاش ليه رهبه ومنزله. والكاس بينقص كل يوم شارب جديد. بيدوق فراق ينزف ألم ويعيش في سجن اللي اتحرم ويعيش بموت. 4 السر كان للبدر وقت انفلات صادق. هام بالغنى والبوح فات المحطة وتاه. والحضرة مش لله. الحضرة دي للشوق. حالة سجود للروح. حالة خضوع للحب. والرب بيسامح. الدروشة مش فرض. الليل صلاة العاشقين للقرب. والقرب أبعد من السماء. حتى السماء جايز تئن في يوم لدمع الصادقين وتوشوش الأرض بحنين. تضم كل الممسوسين بالوهم. ساعتها يمكن نلتقي. 5 الرب شاهد منذ بدء الملحمة على إننا متوحدين. الرب غارس شجرة الحب المبين جوه القلوب الطيبة. تطرح مدد. تطرح سبيل مزروع بوردات القرنفل. تفتح بيبان روح المحبين للقى على حس لحظة الانتشاء من تاني تقفل. بعد التحام دامي فعل الاشتياق. رقصة خجل جوه العيون. أو محتمل فعل الجنون اللي اتبدر فوق كل أرجاء الجسد. يا أيها المسكون بروحي أنا نص روح لابد ترجع تكتمل. زي عم نيابة عنكم أنحني تقديرا لهذه الموهبة. منى رؤوف ممسوسة بجن الشعر بجد. بتكتب شعر بجد. محتشدة مشتبكة ما هو اجتماعي، ما هو كوني، ما هو فلسفي، ما هو تاريخي. شاعرة بجد. واستأذنكم كمان في دقيقتين لمنى رؤوف تسمعنا صوتها اللي بيردنا لمناطق غناء فيروز وأسمهان. هنقول حاجة بقى اللي هو الغنى النوبي أو الخماسي زي بعض. بس قول معايا الدنيا. العود مش هينفع على الأغنية. لا سيبها. هتقولي نعناع الجنينة جميل. قالت تقصد ايه اللي انت بتغازلنا واقف في طريقنا كان طلعنا نزلنا موعدين بعضنا من صغرنا وما منفوت بعضنا حتى التراب يعزلنا.
محلى الجمال الفيكي مهما أعمل وأسوي في الوصف ما يكفيكي الروح والجسد تاخدي وما يكفيكي بس خلي العيون علشان تعاين فيكي رايد اتكلمك كل ساعة في وسعتنا من بعد الظهر ركب ظهرنا جنة قالت نعمل ايه لو العرب شافتنا قلت قولي ده عمي وسبته جرسة جنة طال على الفسح والمس ولا مره ولا تعبان وتجلى استبهير لبراه التمطع جاب الايادي وراه قام شرط القميص مهدود على براه أنا الجنينة المسك في حيضان سجر المصطرح ضلل على إيدانه أنا الجنينة المسك في حيضانه سجر المصطلح ضلل على استاذه منى كنت اصبر امتحن البنت بس. مع الشاعر الجميل الأستاذ محمد سلام. لا مع الشعراء محمد سلام. محمد سلام. شكرا لصاحبة الدعوة الكريمة الأستاذة منى المنير. القصيده بتاع حبيبتك المسيحيه انا لسه طبعا عايزين لو انت ده كانت رباعية. رباعيه. بحبك برغم ابتعادنا القريب، بحبك يا غنوة بصوت عندليب، ما يمنعش حبي يكون جوه قلبي نص الشهادة ويكون جوه قلبك علامة الصليب. قصيدة بعنوان يوم أخير لبياع طراطيف. احنا جايين النهارده نتحزن بس. عم عبده بيتولد لما النهار بيطل من شرق السماء ويشيخ في ساعة المغيب، شقام الداري في شقوق الكعوب، جوه جوف الناس بينبض قلب واحد وهو ينبض بالقلوب. عم عبده بهلوان لكن خطير، يمشي على حبل العلالي وكأنه مخلوق بجناحين علشان يطير، لكن كبر والصحة زي الوردة ريحة طيبة وعمرها دايما قصير. فكر كتير، العيال عشقة طراطير المهرج اللي تشبه للكناريا وقوس قزح. العيال عصافير بيبهجها الربيع. من يومها
من يومها أصبح عم عبده البهلوان سابقا صانع الطراطير، يتولد ساعة الصباح ويشيخ في ساعة مغيب، ونداه عجيب. طراطير يا شغل الحواري الضيقة، روح اسكني روس العيال الطيبين. طراطير يا بنت الوجع، اتباعي وانا ادوق الشبع وادفع في 6 للطبيب. يشد قرطاسه الورق ويحط على راسه البسيط، شوف يا ولد طرطوري بيداري المشيب. تنفتح طاقة من الضحك الفتي، يشتري أول صبي وآخر صبي، ينتشي يدعي لزمايله البياعين، جبر الخواطر على المعين. يمشي بخطاوي ضيقة تناسب عجوز، يشتري قرص الفلافل والرغيف، ينزوي جنب الحيطان، يفتكر أيام ما كان الحبل دنيا البهلوان، أيام ما كان أوسع من شوارعكم التعيسة والميدان. يوم يلف قراطيسه الورق، يلا السلام، مولد الشيخ الإمام، بكرة الختام، بكرة الختام، بكرة الختام. ينسى نفسه في العمل، الليل دخل والنور بخيل، والحلم محتاج الدليل. يئن قلبه العتيق العليل، يبتلع كبسولة مع شفطة من الشاي التقيل. يا قلبي يا عجوز، فات عليك 80 سنة وانت برضه لسه عاشق للحياة. يفتكر شكل الصبية الطازجة في ثوب العروس، والأمان التايهة والحلم الشريف، يغلبه النوم المخيف، ينام ما يحلمش، إنما ساعة ولادته في الصباح بيقوم قوي، بينما قلبه ضعيف. آدي نتيجة البوح لأحجار الرصيف. رغم ارتعاش الحلم والنور والبدن، يلم حاجته وينطلق يم الأمام. عم عبده انتظر، قلبك هرم لا يحتمل هذا الألم. عم عبده انتظر، لا يلتفت ويشق سكة للأمام. مولد الشيخ الإمام والنهاردة خلاص ختام. ينده بصوت ما تعودوش، اتجمعوا يا ولاد حواري الطاهرة، يلا اشتروا يلا ولا أقول ما تشتروش، اللي عاوز حاجة ياخد، ناوى نام من غير عشاء. قصيدة بعنوان جنرال درويش وأهديها إليهم الذين يزعمون أنهم هم المسلمون. خرقة زيتي وبنطلون ملوش لون، والملامح زي يكون فوضاوي داير بانتظام، والعيون بتطق خوف، خوف ما يشبه أي خوف، خوف جديد بس مش منك ومني، خوف من الشمس اللي قربت من الرؤوس، ومن صفار الخضرة في غير الخريف. يا اعتمال العشق في الجسد النحيف. كل الرجال استسلموا، كل العيال اتألموا، كل البنات اتعلموا حياة الأمل. ينحني يلم الحصى ويضمه كمضم الحبيب. خلي بالكم من الغريب، افتحوا له بواب بيوتكم واطعموه، طمنوا قلبه السقيم، هكذا قال الكليم. يمشي حبة في اتجاه الشمس يمكن يستخبى، يرتجف قلبه اللي أكبر من كيانه يدوب قوي. كل البشر اتجننوا وانت السوي. يشد في حبال المسا يدخل في ليل، والليل غني مليان كنوز، يستوي فيه اللاشيء ويا النفوذ، يستوي فيه المخادع والصريح. يعود إلى لم الحصى ويصيح يصيح، اتهنوا يا نضاف القلوب، لعينيكم ما تبانش العيوب، تفضل قلوبكم صححة اليوم الشروق. طوبى للقلب الفسيح، هكذا قال المسيح. يضحك ويبكي ويوطي ويبوس الحصى، يمشي لعل أو عسى يقابلها هي اللي كل الناس شبهها إلا هي. يقعد في ذاته ويستريح، تنطلق روحه لأبعد من مجرة، تشتبك عينه بنجمة لسه مولودة النهاردة، أو في طريقها للأفول. الحب بابك للوصول، هكذا قال الرسول. الحب بابك للوصول، هكذا قال الرسول. ينتبه، يبتدي وصلة غناء، كل البيبان اتقفلت واتفتح باب السماء. شكرا. أبو جهيم، أبو جهيم والله. هو أبو جهيم.
الشاعر الأستاذ مجدي سالم. وحلمت بيك من بين كل نسا، بس حلمي ما كانش على قدي. اتاريك عايشه فوق السما وانا خطوتي يدوب على قدي. قصيدة عنوان يا بنت يا مرشوشة. يا بنت يا مرشوشة للكون ضحكتك تفك عن شفايفك اللجام، وبعدني تحت ضحكة تهزم نور الشمس اللي عمره ما اتهزم، وبعدني من عينيك رسالة وما تبخليش. ده اللي واخدك ودنيتي سادة وعزوتي، وزمن المهمومين بالفكا وسكينة اللوكا، سفينة نوح وكل عاشق مبتدأ يبكي لا ما تبكيش. هو فين اللي يستاهل البكا؟ هو فين اللي يستاهل عينيك المجروحين من كتر البكا؟ عصفور وطار من حبة مطر، خاف من الغرق في عينيك اللي صابوا من الجفاف من كتر البكا. شكرا. وعودة إلى الشباب مع الشاعر الشاب الجميل أمير عوض. قصيدة أصحاب ما سميتهاش وبرضه مش عاوز أسميها. تبينت في أعماق ذاتي عن دروب مبلسات تعشق التلهيب في، تقدر الإشعال عمدا في سماءات الرقي، تلهب الناقوس ضربا كي يجاري ما لضربي قد تعدى ما يسمى منطقي. وارتقى الإسهاب في قلبي برقة مزعومة، وتلاها بعض أنواع المحبة والتفاهم والتلاعب المسطور في عنقي. أن اقرأ ما أتاك رسالة، إني نويت البعد والتجريح، إني رأيت الحزن في قربك، فباعد بين روحانا ودعني أكمل التلويح. أن اصمت عن ليالي الفرح فالإلقاء يؤذيني، وبعض كتابة مرت تحن في قلبي إلى التبديل، تحن للبوح المقرب بيننا، تحن للرؤيا بلا تأويل. أوليت لنا نعما فاقت أماني دربنا، فيسطر المعبود حبنا. أوليت من طرق تقرب فكرنا وتلاقي بين أخمرة المساجد وترانيم الكنائس والسدود. معبودتي صمت الفصح والميلاد تثبيتا بأن الحب لا يروي خلافا بين أديان السماء، بأن العشق منتهي لو انصعنا إلى الأسماء، بأن الله لم يحدث حديث الإفك من غير ابتغاء الوعظ والأنباء. فسبح باسم معشوق ورتل باسمه الأول، وجاهر باسم معصية تعادي الدين شاكلة، وغير دينك وأول. فلو كان الهوى ذنب وكان العشق تكفيرا فإني كافر أفخر. بجد النهارده المجموعه بتاعت الشباب بصراحه يعني اكتر من رائعه. احنا كده ونلاقي لا بجد النهارده انتوا بجد مجموعه اكتر من رائعه. بسم الله ما شاء الله عليكم، تزيدوا البقره يا ولاد. لا بحب
لا مش قصدي والله، الكبار فيهم الخير والبركه، بس بسم الله ما شاء الله عليهم، اكبر من سنهم ومنطلقين، محدش عارف يجيب اخرهم بصراحه. لا ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله عليهم. والاستاذ علي قاعد مع الشباب ورا اهو. اجيب النسختين يا ابني. حاضر. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أقول قصيدة من تأليفي مناسبة شوية يا أحمد. قول يا حبيبي. أنا متفائل، أنا دايما متفائل بالخير، إن هيطلع فجر جديد. في سماك يا مصر حمام بيطير، وأنا رافع إيدي وبيكي سعيد. أموت يا مصر ولا أعيش، خلاص يا مصر ما يهمنيش. بيقولوا عنك راحت عليكي، وأنا بقول البركة فيكي. مصر يلي الخير مليكي، عمري كله هعيشه ليكي. عدوك فاكر إنك ضعيفة، لكن ده صبر عدى الحدود. يحميكي يا مصر ويعليكي، ده لو عليتي هنعلى بيكي. كان من عدو عينه عليكي، لكن يا مصر الله حميكي. عشانك يا مصر بضحي بحياتي. سؤال، هما ليه عايزين يغيروا شكلك ولونك؟ حتى علمك عايزين يغيروه ليه؟ مش هي دي مصر اللي عشتوا فيها وتربيتوا فيها؟ مش هي دي مصر اللي شربتوا من نيلها وتربيتوا على خيرها؟ ليه في فتنة طائفية؟ ده أنا من أول ما رحت المدرسة وجنبي أخويا مينا، عمري في يوم ما شفت أي فرق فينا، مسيحي ولا مسلم. عمر ده ما بان علينا، نلعب سوا ونضحك سوا وتعلى أغانينا. إيدي في إيده مهما رحنا أو حتى جينا. حسيت بجد إن مصر دي مخلوقة لينا، وهتبقى قد الدنيا بينا. يا رب يا رب تدوم بينا المحبة وتخلي جيشنا لينا. يا رب تدوم بينا المحبة وتخلي جيشنا لينا، يقضي على الإرهاب زي ما حرر لنا سينا. في قصيدة تانية بقى عايزك تقولها. عنده قصيدة تانية روعة. قولها يا أحمد اللي أنت كنت قايلها هناك. يلا. دلوقتي عدت سنة. يا بختك يا محمد. يا بختك يا محمد. ايوه اياه. هم يطلعوا على اجمل منهم. اللهم صل على محمد. قول يا محمد انا عدالك اهو. عدت سنة وكان في جروح وكان في لحظات فرح. النهاردة بنحتفل كلنا مع بعضنا براس السنة. تفرق ايه مسلم مسيحي؟ كلنا مع بعضنا بحلونا وبمرنا. تفرق ايه؟ يلا بينا نبتدي نفتح صفحة جديدة لحلمنا. ده الحلم لسه في قلبنا. يلا كلنا مع بعضنا، يلا بينا نهني بعض، يلا بينا نحب بعض. على ايه نحارب بعضنا؟ ده رزقنا على ربنا.
على ايه نحارب بعضنا؟ ده رزقنا على ربنا. انا جيت في يوم اقول لنفسي مش عايز اموت والقطر يفوت، انا عايز قوت مش عايز حوت. والنبي تعالى صورنا. مع الشاعر الأستاذ محمد عطوة. لازم الناس استاذ محمد خلاص بقى اطلع معلش. إذن الأستاذ طارق ميز. في ناس عايزينك اهو، في ناس عايزينك اهو، ناس عايزينك اهو. راح اتكلم سلم معانا. اسمع بقى يا جماعه. اسمع. على الصبح ببعت ضحكتي في وش الهموم النعسانين على الشيش. تبدا ايديا تفاوض الجيب اليمين لاجل الفطار. يتعدي جيبي من تراب لازق على كف الشمال. هي الهموم ساكنه هنا ولا الوجع جوانا اصلا ما بيجيش. يتعدي جيبي من تراب لازق على كف الشمال باختصار. ترجع ايديا ناقصه. يا مسافر وحال يا مسافر وحال وفارقني لتبعد عني تشغل. دموعك الكلب
ومسافر وفايتني بتبعد عني وتشغلني. على نار الشوق أنا هستنى وأصبر قلبي وأتمنى. على نار الشوق أنا هستنى وأصبر قلبي وأتمنى. على بال ما تجيني، على بال ما تجيني وأتمنى. نار الشوق أنا هستنى وأصبر قلبي وأتمنى. على بال ما تجيني، على بال ما تجيني وأتمنى. طمعني بقربك بعيني، طمعني بقربك بعيني. يا مسافر اتبعد عني، اتبعد عني تشغلني. من شهيد للشاعر الرائع طارق النجم. يا جناب القاضي، يا جناب القاضي، سعادتك فاضي أدردش حبة معاك؟ اسمعني شوية كأني قضية وكل الناس سامعاك. يا جناب القاضي، يوم ما روحت ليلتها ارتحت وشافت عينك نوم وفريد الدين من غير تأنيب ما سابش في قلبك لوم. يا جناب القاضي، أنا لما سمعت الحكم وقعت جريت زي المجنون، أضحك وأبكي، أصرخ وأشكي وهنط من البلكون. يعني الشهداء إخواتنا البعداء ماتوا لوحدهم منتحرين. الشرطة براء وحسني براء، طب ما تطلعهم صحيين ويبقوا الإخوان زي الشجعان لبسوها من الجهتين، قتلوا ولادنا وباعوا بلدنا. ده انت هتتخيط يا حزين. وكأنه مبارك ما باعش لجارك الغاز الكيلو بقرشين، ولا سل بدنا ولا طلع ديننا 30 سنة متعدين، ولا في عبارة ولا مرة جبارة، وعلاء وجمال كانوا ملكين. الله الله. ولا في عبارة ولا مرة جبارة، وعلاء وجمال كانوا ملكين. دول حتى قصرهم إياكش تزورهم جبس وأسمنت وسد الطين. ترجع سالم يا حسين سالم، براءة يا حاج القاضي بقول، وغاز أراضينا بعتوا القعدينا أتاري حبة هوا منقول.
يا جناب القاضي دول كانوا في الماضي الظلم بكل الالوان، مسحت ذنوبهم وجاي تحاسبهم على غلطه في حرف في عنوان. الله يا لما العدل في دولة عدل يميل علشان إنسان. قال الرسول لو البتول سرقت أنا أقطعها كمان. بس الزمان غير الزمان يا عمنا القاضي. سلام. أنا كنت بستفسر وانت كده تشكر، ويا سيدي عداك الملاك ولك عليا يا سيدي. هقول للشعب الطيب اياك على القاضي تعيب. حسني كان غرضه شريف، وان بدلته الزرقاء قلعها للتنظيف، وان القاضي وعدلي زي ما طلع لنا عدلي هيطلع لنا عز ونظيف. سلام يا سيدي القاضي. هو في الحقيقه انا مش عارف النهارده نقول حاجه خالص مع الاجواء القاتمه اللي عايشاها مصر. فانا هقول مع الاستاذ مجدي بتغني لمين يا حمام، وهي ديت اللي انا زي ما اغلبكم عارف انا قلتها في تونس نيابه عن كل شعراء الاغاني في الوطن العربي، فجمعت كل فولكلور الوطن العربي في اغنيه يضمها فولكلور مصري. هي اغنيه بتغني لمين يا حمام، نسمعها مع الاستاذ مجدي. تاخد بقى شويه عشان تاخد بتغني لمين يا حمام، بتغني لمين يا حمام، لمين والمين والمين، بتغني لمين يا حمام، بتغني لمين يا حمام، على العذارى ولا الحيارى، على العذارى ولا الحيارى ولا الحضارة وعز سنين، بتغني لمين يا حمام، بتغني لمين والمين والمين، بتغني لمين يا حمام، بتغني لمين يا حمام، على دلعونا على اللي باعونا، على دلعونا على اللي باعونا، بعتوا معونا وسرقوا الدين، بتغني لمين يا حمام، والمين والمين والمين، بتغني لمين يا حمام، بتغني لمين يا حمام، دقوا المهابش بعتوا النداعش، دقوا المهابش بعتوا النداعش، ليبيا ومراكش الدور على مين، بتغني لمين يا حمام، لمين والمين والمين، بتغني لمين يا حمام، بتغني لمين يا حمام، سوريا بتصبح في الدم تسبح، ليبيا بتصبح في الدم تسبح، مين اللي بيذبح في الملايين، ما تقول لنا مين يا حمام، بتغني لمين والمين والمين، بتغني لمين يا حمام، بتغني لمين يا حمام، قمر يا لالي ولي عثمان لي، قمر يا لالي ولي عثمان لي، حالف لا يخلي الناس سلاطين، ونقول له امين يا سلام، لمين والمين والمين، بتغني لمين يا حمام، بتغني لمين يا حمام، مغرب
مغرب يا عربي، النبي عربي، مغرب يا عربي، النبي عربي، فرنسا حسبي وزفت الطين، وانا غني امين يا سلام. بتغني المين والمين والمين، بتغني المين يا حمام، بتغني المين يا حمام، بتغني المين والمين والمين، بتغني المين يا حمام، بتغني المين يا حمام. الجيوش الهوجات اللي اسم الديوان، واللي عاوز يعرف القصيدة ايه او الاسم ده ايه هو من لو سمع القصيدة يعرفها يعني. أيقنت منذ الوهلة الأولى بأني سأظل وحيدة، ولن يبقى معي نسيم الحياة، سيرحل وصفي وكلي، ولن أجدني فقد ذهب الطيف ولملم ألوانه وتركني بلا لون ولا شكل، مفرغا من كل إحساس، تركني ونفسي في غربة لا تنقطع، غلامي أنا، نهر بلا ماء، طفل بلا مأوى، قائد بلا سلاح، أعاني الأسر من كل أركان الركن. أيتها الجيوش الهوجاء اصمتي وادخلي مساكنك، لتحطمنك أشواقي ولا يقبلنك ولدي. عايز ايه تاني يعني؟ بس عشان تبقوا عارفين يعني. هقول لكم حاجة صغيرة اسمها ديسمبر. بره كل شيء بره. ديسمبر ينام الحب بين راحتين، ويسقي الحنين بهمسك وبردك، وتغفو ألسنة اللهب بين لياليه، وتثمر شجرة الدراك وتبنو للمحبين. سأبذل من شمس الظهيرة رداء يدفئني، وصقيعك الساكن في الضلوع، وألملم سويعات النهار قلادة لليلك المقمر. سأطبع قبلاتي على أمطارك ورعدك، وحينما تبرد في سمائي سأشحن قلبي بضيق. ومن محافظة دمياط جاءنا الشاعر الجميل الأستاذ عدنان. سيجارة في دمياط؟ يوما قلت الشعر وكأني مريض بالإدمان، أحس تقطع أنفاسي، أحس يداي ترتعشان، أحس عيوني زائغة، أسمع للقلب الخفقان. تقول عن شعرك ارحل، قل لي فلماذا الإدمان؟ فكرت كثيرا أن أرحل، لا يبدي الشعر بلا عطاء. السلام عليكم. أنا أقول حاجة عن واللي سمع مني قبل كده يستحمل الزراعة. فهي ما حبش عليا أسمع منكم سكان بتتكلم عن الواقع اللي احنا فيه وبدون أي ميول. احنا عايزين يعني في الآخر إن شاء الله مش هتعرفوا مين اللي مات. مخلص ومجاهد، اتنين إخوات رايحين المظاهرات، واحد مع وواحد ضد. وسيب مخلص يحكي لكم الحكاية، حكاية موصلة للنهاية. يا ريت نفهم ونستوعب، نخاف على بعض، نخاف على العرض، نخاف على الأرض.
رايح مصر انا واخويا، مصروف من ابونا واخدينه. واحد رايح على ربعه، واحد رايح على التحرير، كل واحد راكب راسه وشايل فاس وسايق عنده على دينه، بيظنوا انه معاه الحق ومنه الحق سارقينه. الام صبره مطحونه، ما هي قادره تناصر حد على التاني. عارفه مين فينا قلاني، لكن هي الام، خايفه افراح بلون الدم، ومن تاني تشيل الهم، ما يهمها من الغالب من المغلوب، من الخوف قلبها مرعوب، بتتمناها سلميه. وارجع تاني انا واخويا نتعامل بحنيه، وتعود احلامنا ورديه. ابونا دموعه جوه عينيه محبوسه، بيقول دي سياسه منجوسه، ما قادر يمنع مصروف، وافكاره مليها الخوف، خايف منه نفرغ عين، او واحد يسب له دين، اصلنا حقيقي فرعين. يا ولادي بلاش منها دي السفره، كمان ملعونه دي الثوره، سوا نقعد ونستنى كمان بكره، ونتسامح ونتصالح، عمر الشر ما هو فالح. كان نفسي يابا اسمع لك وانصاع لك، لكن الشك ماليني، يسيب دينه اسيب ديني، ويضمن لي سلميه، ويضمن لي شرعيه، ويضمن لي متاخي. اخاف نظام يكون جاحد ما هيسيبني معاك قاعد، اخاف ارجع هنا وحدي افوت هناك يتوه بعدي، او انقى صورته على الشاشه، او معمول له كماشه تروح الروح. خلاص يابا ما هيش فارقه، خلاص يابا ما عادش وضوح. وصلنا واخويا خط النار، عيني عنه بتدور، كانت عينه تطق شرار، كانت الهمه مشحوذه، كل جماعه من التانيه منبوذه، اللي جاي معاه مصحف واللي جاي معاه جوزه. اخويا حقيقي انا بحبه، يا ريت يفهم ويتصور، عمري كنت انام جنبه ما يفصلنا سوى العتمه. حقيقي حياه كانت اتمه، كانت ازمات تقربنا تاخدنا لطمه. قصيدة مهداة إلى كل المبتهلين الموجودين. قصيدة بعنوان 10 سنين. خامس سيجارة ولسه ما فردتش حروفك على الورق، يا منتهى سكك القلم، لسه عندك صبر تقعد بالساعات، وكل ذرة فيك تقل وتتحرق. ساد السيجارة زي ما انت، احتمال فوق احتمال، وصوت صعود الدم جوه الجمجمه بيدق اقراص الخطر. يا هل ترى حضن القصايد صحراويه ولا مزروعه شجر؟ سابح سيجاره يا الم بكات، او يخلص الحبر في عروقك يبقى اجدع نام. داخل سيجاره يا عيون حبيبتي الطيبة، يا شبيهة وردة بلدي في الخريف، سؤال من القلب اللي عمره ما كان شجيع، امتى ليا هترجعي؟ اصل خايف اموت قبل ما يهل. دافع سيجارة الفجر بان، والفراش بطل يحوم حوالين عمود الكهرباء، الفراش اصبح رماد، والصبح هيدوس فوق رمادهم، ناس بتشبك بالفراش. عاشر سيجارة الصبح لاح، والفطرة بتحب الصباح، معرفش ليه قلبي لسه ما حسش بارتياح، لسه ما حسش. بس عليك 5 سجاير اولانيين فين؟ ال5 سجاير الاولانيين ولا ايه؟ والآن مع كلمة الإعلامي الكبير الأستاذ طارق الجزاوي. ايه قولي كده حد مسك دي كده. انا موجود في المنصورة في ندوة شعر. ماشي لما اجي اكلمك. انا ما بعرفش لسه ما اعرفش والله، لما اجي اكلمك. انا ممثل ساعة ولا حاجة. قصيدة ماشي يا حبيبي. هو كان في قصيدة للأستاذ فاروق بويلة، كان كتبها في سنة 81. فالقصيدة لو جينا يعني عملت لها إعلان كده بسيط كده، حاسس إنها تتناسب فعلا مع الأحداث اللي قصيدة بعنوان ملعون يا سيف يا أخي. تقول: لم آكل
آكل شيئا منذ بداية هذا العام، والجوع القاتل يأكلني. من منكم يمنحني فتوى باسم الإسلام أن آكل ابني؟ ابني قد مات، قتلوه أمامي، قد سقط صريعا بين مخالب جوع لا يرحم. أعطوني الفرصة كي أنجو من شبح الموت. لا شيء أمامي أكله، لا شيء سوى. لا تنزعجوا، لست بمجنون أو قاتل. إني إنسان أحمل أوصاف الإنسان، أمشي، أتكلم، أحلم، أبكي أو أكتب شعرا. إني لا أملك وطنا. أنا أحببت صغيري، كم كنت أصلي الفجر فيشرق نور الخالق في عيني. والدي من زمن أسكنه وهو من زمن يسكنني. قد عاش زمان في صدري. الآن تكفله عيني. فدعوني آكل من ابني كي أنقذ عمري. ماذا آكل من ابني؟ أين ذهبت؟ لا أقرب أبدا من عيني. حد الفاصل بين زمان يعرفني وزمان آخر ينكرني. لا أقرب أبدا من قدمي. قدماه نهاية ترحالي في زمن عشت أطارده وزمان عاش يطاردني. ماذا أكل من ابني يا زمان العار؟ تكتب أشعارا في الفقراء وفي البسطاء وحق الثورة والثوار، وفي نفس الوقت تكفر بالله، تبيع الأرض، تبيع العرض، تسقط جهدا للدولار. ماذا أكل من ابني يا زمان العار؟ لا كل شيء يهمني. سقطوا قوم زحفا يا خير سأموت الآن ليموت من بعد مليون شهيد. سأرسل في كل صباح وطنا مسبوحا في صدري. أخي في الله وباسم الدين وباسم محمد يقتلني. ملعون يا سيف أخي، سيف يتعبد للسفهاء ويتبعني تحت الأقدام. من منكم يمنحني فتوى باسم الإسلام أن أقتل يوما جلادي وأحطم كل الأصنام، كل الأصنام. شكرا لكم وشكرا للدعوة الكريمة التي مكنتني من لقاء دوائر الحقيقية. شكرا أستاذة منى حسن النير، شكرا جميعا. يا أحمد عينات بس. احنا لو طولنا شويه كنا هنقابل شغل عالي. مش هحكي محمد. ليه؟
صح يا محمد صور. بص خد امسك دي كده. ايوه عشان نطلع المرحله. هو مصور من ايه؟ مصور شويه بالصور. فيديو؟ يلا طلع على محمد. يلا يا سيدي. يلا يا سيدي ابدا والله. خلاص جنب الاستاذ. طيب انا همشي بقى يا جماعه. ايوه كله كده كله مع بعضه كده. ايمن باشا بعدين ساعتك يقول لك اهو. طب هو طارق مايز زعلان مننا ولا حاجه؟ تعالى يا اخي. تعالى. يلا انت عايز تصور عشان اثبات اكيد بقى مستنيك فل لسه ما جاش فل. استنى لسه ما جاتش. تعالى يا استاذ طارق. صوره وطارق مايز ومحمد صالح. محمد صالح تعالى. طارق قرب يا طارق. حبيبة قلبي. صور بس ما تصور. صور انا جاي اصور. انت اللي الكابتن اللي قاعد يصور. ايه يا محمود؟ صور لوحدي اهو بصور كاميرا دلوقتي. زي ما قلت لك. عينيا. نعم. مين اللي بينادي؟ يلا مش مشكلة. انا كده بصور فيديو اصلا مالكوش دعوه بيا. طب يلا. نعم. تعالى يا محمود يا رافض. هنبقى نقطعه بعدين ده فيديو ها؟ يا جماعه الله ينور عليكم. يا لهوي يا لهوي يا سحنتونا. الله ينور عليكم جميعا. الله. انتوا ما تسيبوش بعض ابدا. في الصحبجيه انا عايز بقى انتوا تعملوا الشعرتيه. والله ممكن تعالى مش مهم. سيبني انا على الهامش. منور مع الباشا. سيبنا بقى من دول خالص. تعالوا انتوا بقى سيبك من بلا بتاع ولا وجع دماغ.